القصيدة اسمها العقيري. بتقول لي اوصف لي بلدكم ويعني ايه الريف. اقول لك كفايه انك تفطري بريحه الريف، او فطيره في قلب فرن، او عيال بيلعبوا في الجرة. ابدا معاكي من الشروق، انا نفسي افوق على زقزقه عصافير كانت شمس الصبح منها تغير، لما تجيلي على شباكي المفتوح، ومن كسوفها ما كانتش يوم تقدر تبوح، لما تسبق ضيها وتجيلي لحد سريري. انا عصفوره جواي حبايه من غيرك، فكان لازم ابات واصحى داخل بيتك، ما انا فلاحه زيه بره. عملت العش داخل ارضه، وصار خوفه على قشي كما ترابه كما عرضه، كأني بقيت له من أهلي. وبعد ده كله بيقولوا بتندهلي، شوفوا عشايا كان حباية من طينه، ومن أسبوع سقط من خده وجبينه على مالح كان لعشايا امبارح، فأنا جاياله كل صباح لأن في حقي لو جت نوم على الفلاح. أنا نفسي أفوق على صوت هدوء وتزعجني في الصبحية حباية ندى، تسقط على ايديا ببوسة من الفضا، بتقول لي ده معنى البكور، انك تشوف النور قبل الشمس ما تشقشق، انك تشوف الخير في بق الطير فتصدق، ويبقى ايمانك بان الطينة عنوانك، وان البذرة الوانك تلون بيها ارض الغيط، فتطرح ساعة شيء أصفر وشيء أحمر وأكل وخيط من قطن نص مفتحة نجمعها في ساعة الضحى، ونشيل على لساننا نقوله هيلة هيلة، ولو يزيد الحر ندوبه في ضليلة، ونحب لو يجي التعب في يوم حصاد القمح ولا الرز ولا جمع العنب، لما يخش الظهر ونتغسل بالعرق ونتدارى من شمسنا بين الفروع والورق، ونطلع على راس ارضنا لتلعب ما هياش غويطه، اهو نبرد جسمنا. وانا قلت لك حياتنا ابسط والبسيطه، ويجي غدا من البيت في الايام، واي حد يعدي يتقال له تعالى، كأن عشتنا دي جوه الدار. الفرق انك على اليمين تلقي ميه وعلى الشمال تلقي خضار، وكل شيء في الغيط تلاقي زرع مشتاق للسواقي، تروى عطشه لما جاله حر لطشه وقال يا ميه، لما غفلنا شويه كأننا نايمين في قصر، وفوقنا على صوت الأذان للعصر، وهو ده شغل العصاري. ويحلى التسالي ويا جاري واشوف زرعته، ومهما كان بينا زعل باقيه في قلب محبته. ايوه كان بينا زعل، ما هو للاسف انه انشغل في غيابي، انه كان يراعي الارض بس ملوش داعي، وراح كل ده بالسلام والرد، مطينه واحده والتراب مفصول بحق، يدوب مننا في يوم السقيه، واروح اتغير جوه ارض الجلبيه لما تهل علينا ساعه المغربيه، واحلف عليه ب100 يمين عند العشاء يقول امين، وارجع لداري واحلى لما لحضن ابويا وشوق عيالي، وما تخافيش عمر ما هنساكي يما، جاي ريحك على المسطره وتزيحي همي
بالطبطبة، ونقعد نناقل في اللي رايح واللي جاي، وتتفرش حصيرة السهر بعد العشاء والشاي، ويجي وقت الحكاوي ونحكي. مش مهم هننبسط ولا هنبكي، كفاية ننام على الفضفضة والسر يبقى في بيتنا علم. الريف ده نعمة ربنا، الريف ده حلة. أنا مش لاقي وصف ريفي، كفاية إن شتاية هو صيفي. ما أنا في طول السنة زرعي وخضاره، أنا عند الغريب يختار له داره. ممكن تلاقي البساطة في الطرق، البساطة في الهدوم، حتى البساطة في حلم جوه النوم. أوعدك بالأرض مش متسفلتة، ولا فيه رصيف ولا فن العمارة، بس أوعدك تشم من جوه ترابي ده ريحة البكارة، وهتعرفي معنى الشرف. إن فلان لو مد إيده هيتعرف، لو قل أدبه هيتعرف. والمريض عندنا له حق الزيارة، مش لما جيتك احتجت مني 100 أمارة إن أقول الصرخة لقيتها جواكي رخيصة أوي الحياة. عشان كده بريفي راضي، يعني أخويا في شدته أكون له فاضي، وإن داري يلاقي قوته جوه داري، وإن عزمه يتولد لي في انكساري. شفت الطيابة العزة جوه ناس غلابة، همها يعدي النهارده ويجي بكره، بالحلال والستر في المال